الموضوع. بدهوك update الان بدهوك اكو park باسمه. نعم، حقه، هو حقه. وكمان مالته محطوط بنص ال park. كبير وبحبه جدا. انا وانسان محترم هو جدا، ولكن احنا كلمنا على تعتبر استاذك هو؟ انت تلميذه ام تقول لا هو للون؟ لا، لا، انا ما شفته مره، مرتين، ثلاث مرات بحياتي بالمهرجان. انا كنت طالب مع فرقه الموسيقيه وفرقه الدوك كانت موجود، بس احترمها كاستاذي. بس انا ما درسني. انا اللي درسني، علمني موسيقى استاذ فريد عيسى، دائما اذكر اسمه بالخير، واستاذ صلاح رؤوف، واستاذ انو قرداغي، هم الاساتذه الاساسي بالنسبه لي. بس طبعا استاذ فريد عيسى عايش بالسويد، ابعث له تحيات جدا. الله يطول عمره ان شاء الله. هو اللي 5 سنين ونص عمري قبل ادخل بالمدرسه علمني نوتة الموسيقى.